السلام عليكم أعزائي التلاميذ والتلميذات، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله سنقوم بتصحيح سلسلة تمارين في الهندسة الفضائية. إذا قبل أن نبدأ تصحيح هذه السلسلة سأضع لكم في مجموعة واتساب هذا الجدول يلخص كيفية العلاقات بين المساحة الجانبية والمساحة الكلية والحجم. ضروري سيساعدكم لحساب أو قواعد للمجسمات، جميع المجسمات التي سنراها في السلسلة. إذا المرجو ستجدونها في مجموعة واتساب. إذا بالنسبة للمساحة الجانبية والمساحة الكلية والحجم، بالنسبة للمرجو القائم متوازي المستطيلات المكعب الأسطوانة ثم العرض والمخروط الدوران. إذا هذه المجسمات سنجدها في السلسلة، يقولون إما حساب عن المساحة الجانبية أو الحجم. إذا استعينوا بهذا الجدول سيساعدكم كثيرا. الآن سنبدأ أول تمرين بالنسبة للسلسلة. أول تمرين قمنا بالإجابة عليه في مجموعة واتساب. الآن سنمر إلى التمرين الثاني. يقول كما تشاهدون يمثل شكل جانبي أسطوانة قائمة بحيث قطر قاعدتها AB يساوي 2 سنتيمتر وارتفاعها 10 سنتيمتر. أول سؤال: احسب المسافة A أو بريم. ب احسب V حجم الأسطوانة. ت احسب SL المساحة الجانبية للأسطوانة. J احسب V بريم و S بريم L الحجم والمساحة الجانبية للأسطوانة المحصل عليها عند تكبير أبعاد هذه الأسطوانة بنسبة 2. إذا لكي نقوم بالإجابة على التمرين سنمر مباشرة إلى الورقة، سنجيب على الورقة. نرجو أن تتبعونا جيدا مرحلة بمرحلة. إذا لنذهب إلى الورقة. السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو بالنسبة لتصحيح التمرين الثاني. إذا السؤال الأول: احسب المسافة A أو بريم. إذا هذه المسافة هذه A أو بريم. إذا هو وتر هذا المثلث A أو بريم. إذا لكي نحسب هذه المسافة ضروري أن لدينا هنا المثلث، أعطونا هذا المثلث قائم زاوية. إذا ما علينا فقط أن نكتب لدينا A أو بريم مثلث قائم الزاوية في أو. إذا حسب مبرهنات فيثاغورس المباشرة الوتر هنا هو A أو بريم أو كاري يساوي أو بريم أو كاري زائد A أو كاري. إذا أو بريم هو الارتفاع H، أو بريم الارتفاع هو الذي يفصل بين القاعدتين هو 10 أس 2 زائد أو هو الشعاع. إذا أو الشعاع عطونا AB هو القطر و AB على 2. إذا 2 مقسوم على 2 هي 1 سنتيمتر. إذا 1 أس 2 تساوي 100 زائد 1 تساوي 101. إذا أو بريم هي جذر 101 تساوي تقريبا جذر 101 تساوي، سنحسبها، ستعطينا 10.049 سنتيمتر. إذا هذا بالنسبة المسافة A أو بريم. الآن سنقوم بحساب الحجم. الحجم احسب V حجم الأسطوانة. نعلم أن حجم الأسطوانة دائما V يساوي مساحة القاعدة في الارتفاع. إذا هنا القاعدة عبارة عن قرص. إذا ما هي مساحة القرص؟ هي P فوا R أس 2 في الارتفاع هو H. إذا سنقوم بالتعويض 3.14. الشعاع هنا قلنا هو 1 أس 2 في الارتفاع في 10 تساوي 3.14 في 10 هي 31.4 سنتيمتر مكعب.
إذا هذا الحجم ديال الأسطوانة. الآن سنمر إلى المساحة الجانبية. إذا هنا المساحة الجانبية، نعلم أن المساحة الجانبية للأسطوانة هي دو بي فوا الشعاع فوا الارتفاع. إذا 2 في 3.14 هي بي. الشعاع هنا قلنا هو 1 والارتفاع 10. إذا 3.14 في 10 هي 31.4. إذا هنا 8 2 6 هي 62.8 سنتيمتر مربع. إذا هذه هي المساحة الجانبية للأسطوانة. الآن السؤال الموالي، نحسب في بريم حجم الأسطوانة عند التكبير. إذا نريد في بريم عند تكبير بنسبة 2، يعني ك يساوي 2. إذا ك بما أن هنا الحجم أس 3 في الحجم عند التكبير. إذا هنا انتبهوا جيدا، لكي نحصل على نسبة أكبر من صفر يجب هذا الحجم أن يكون أكبر. إذا هنا في بريم هو التكبير. إذا في بريم ستكون هنا 2 أس 3 هي 8. إذا في بريم يساوي في في 8، يعني 8 في 8. كم حصلنا على في؟ وجدنا في الحجم 31.4 مضروب في 31.4. في الأخير سنحصل على حجم الأسطوانة عند التكبير. عند حسابها سنحصل على 251.2 سنتيمتر مكعب. إذا هذا هو الحجم الأسطوانة عند التكبير. إذا عادي أن يكون الحجم أكبر من الحجم الأصلي. الحجم الأصلي هنا 31.4. إذا انتبهوا هنا جيدا، في بريم على في، لكي نحصل على ك أكبر من صفر يعني التكبير، يجب أن تكون هذه في بريم هنا. إذا قمنا بقسمة الكبير على الصغير سنجد أكبر من صفر. واضح؟ الآن سنذهب إلى نحسب اس بريم المساحة الجانبية عند التكبير. إذا نفس الشيء عندنا هنا المساحة يعني أس 2. المساحة عند التكبير يعني نديرو اس بريم المساحة المكبرة على المساحة الأصلية يساوي 2 أس 2 هي 4. إذا المساحة المكبرة تساوي اس ال في 4، يعني 4 اس ال تساوي 4. هنا المساحة الجانبية اس ال قمنا بحسابها هي 62.8. ثم بعد ذلك سنقوم اس بريم اس ال سنحسب 4 مضروب في 62.8 سنجد 251.2 سنتيمتر مربع. إذا هذه هي المساحة الجانبية للأسطوانة. الآن هذا بالنسبة للتمرين الثاني. إذا الآن بعد تصحيح التمرين الثاني سنصحح التمرين الثالث. هنا بالنسبة للتمرين الثالث فقط هناك خطأ في هذه الكتابة. هنا متر مكعب، يجب إذا تصحيح هذا سنتيمتر مكعب إلى متر مكعب، وهنا يجب وضع فاصلة 3.6. إذا لكي نصحح التمرين نقرأ أولا التمرين. حجرة دراسية على شكل متوازي مستطيلات قائم A B C D E F G H، أبعاده A B يساوي 6 متر و A E 3 متر و A D 2 متر. أولا بين أن المثلث A E G قائم بالزاوية في E. بين أن A G يساوي 7 متر. ثانيا أحسب في حجم الحجرة ثم إنجاز نموذج مصغر للحجرة نسبته 1/10. ثم بعد ذلك نبين أن حجرة هذا النموذج هو في بريم يساوي 3.6. هنا أضيف فاصلة 6 مضروب في 10 أس ناقص 2 متر مكعب وليس سنتيمتر مكعب. إذا لكي نقوم بتصحيح التمرين الثالث كما العادة سنتوجه مباشرة إلى الورقة فتتبع معي للتصحيح مرحلة سؤال بسؤال. إذا تتبعوا جيدا. الآن سنذهب إلى الورقة. الآن سنمر إلى تصحيح التمرين رقم 3.
إذا التمرين رقم 3 لدينا متوازي المستطيلات A B C D E F G H. المعطيات A B يساوي 6 متر، A E يساوي 3 متر، A D يساوي 2 متر. إذا هنا أول سؤال نبين أن A E G مثلث قائم الزاوية في E. إذا هذا المثلث سنبين أن هذا المثلث A E G مثلث قائم الزاوية. هذا المثلث هذا غنبين أنه مثلث قائم الزاوية. لكي نبين أن هذا المثلث قائم الزاوية إذا نتبعوا. أولا يجب أن نبين أن AE عمودي على EG. إذا باش نبين أن AE عمودي على EG نبين هو الأول أن AE عمودي على هذا المستوى، شتو هذا المستوى أو القاعدة EFGH. إذا نبدأ. إذا عندي لدينا ABF E، هذا المستطيل هذا وهذا المستطيل هذا، و AEHD مستطيلين. إذا إلا عندي جوج ديال المستطيل AE عمودي على AE، إذا AE عمودي على EF. هذا عمودي AE عمودي على EF، وعندي هذا المستطيل هذا AE عمودي على AH، AE عمودي على EH. وبما أن هاد المستقيمين EF و EH يتقاطعان ضمن نفس المستوى EFGH، فإن إذا هذا المستقيم EF يتقاطعان ضمن نفس المستوى، يعني في هذه النقطة، فإن AE عمودي على هذا المستوى، عمودي على EFGH. وبما أن لاحظوا EG ضمن المستوى، هذا المستوى ضمن المستوى EFGH، فإن AE سيكون عمودي على EG، وبالتالي المثلث AEG قائم الزاوية في E. إذا هذا بالنسبة كيفية نبين أن المثلث قائم الزاوية. كنبين هو المستقيم عمودي على مستوى، وهذا بين مستقيم عمودي على مستوى، ثم بعد ذلك في هذا المستوى يوجد ضمنه EG، هذا المستوى هذا EG ضمن هذا المستوى. إذا إلا كاين EG ضمن هذا المستوى فإن AE سيكون عمودي على EG. جيد. الآن سنبين أن AG يساوي 7 متر. إذا هنا متر. إذا نطبق مبرهنة فيتاغورس. إذا كما بينا سابقا لدينا AEG مثلث قائم الزاوية في E. إذا حسب مبرهنة فيتاغورس المباشرة، إذا هنا الوتر هو AG، نديرو AG أس 2 تساوي AE أس 2 زائد EG أس 2. AE هنا هو الارتفاع، عطاونا 3 متر. إذا هنا AE عطاونا 3 متر، يعني 3 أس 2 زائد EG عطاونا هنا EG معندناش. إذا يجب أن نحسب EG. كيف سنحسب EG؟ عندنا المستطيل قاعدة لدينا EFGH مستطيل. إذا إلى هذا المستطيل فإن EH عمودي على HG. إذا EH عمودي على HG، ومن هذا المثلث قائم الزاوية هنا EGH، ومن EGH مثلث قائم الزاوية في E.
حسب مبرهنة بفيثاغورس المباشرة. نحسبو دابا او جي أس 2 تساوي او اش أس 2 زائد او اش أس 2 زائد اش جي أس 2. او اش هنا هو ا دي، هذا مستطيل. او اش هو ا دي عطانا جوج هي 4 زائد اش جي هو ا بي، عطانا ا بي 6 هي 36 هي 40. إذا او جي تساوي جذر 40. إذا الآن سنعوض او جي وجدنا او جي أس 2 هي 40، سنضع 40 يساوي 9 زائد 40 تساوي 36، عفوا 49 تساوي 49. إذا ا جي يساوي جذر 49، جذر 49 هي 7، إذا 7 متر. إذا وجدنا الآن ا جي يساوي 7 متر، هي اللي بينا الآن. الآن سنذهب إلى حساب الحجم. سنحسب الحجم في حجم الحجرة. إذا لدينا نعلم أن المجسم عبارة عن متوازي مستطيلات. دائما نضع القاعدة الحجم وهي مساحة القاعدة في الارتفاع. القاعدة هنا عبارة عن مستطيل ا دي هو العرض و ا بي هو الطول، نديرو ا بي فوا العرض، ا بي فوا ا دي. الارتفاع هنا هو ا اش، الارتفاع كنعرفوه هو اللي كيفصل بين القاعدتين، القاعدة السفلى والقاعدة العليا هو ا او. إذا ا بي عطانا 6 ا دي جوج و ا او عطانا 3. إذا 6 بجوج 12 في 3 تساوي 36. إذا في كتساوي 36 متر مكعب وليس سنتيمتر، متر مكعب. جيد. إذا هذا بالنسبة للحجم ديال هاد الحجرة. نمشيو الآن للتصغير والتكبير. هنا عطاونا أن نحسب، عطاونا نموذج مصغر للحجرة بنسبة 1/10. يعني التصغير غنصغرو هاد المجسم اللي عطاونا المتوازي المستطيلات ب1/10. بين هنا ا بي غنحطو ا بي شحال عندنا، ا بي عطاونا 6 متر، يعني إلا صغرنا ا بريم بي بريم نقسمو على 10 هي 0.6 متر. و عطاونا ا او عطاونا 3 يعني ا بريم او بريم غيكون 0.3 متر، غنقسمو على 10 يعني 1/10. و عطاونا كذلك ا دي عطاونا 2 متر، يعني التصغير ديالو ا بريم دي بريم نقسمو على 10 هي 0.2 متر. وغنرسمو واحد المتوازي مستطيلات صغير هكذا يكون مصغر للأصلي على هذا الشكل، ونسميوه ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم او بريم اف بريم جي بريم اش بريم. إذا هذا بالنسبة للمجسم المصغر بهذا بنسبة 1/10. الآن سنقوم بأن نبين أن حجم المجسم أو المصغر، النموذج المصغر، نحسب مساحته. إذا هنا ستضعنا فاصلة في السلسلة وهنا متر وليس متر مكعب. إذا كيف سنبين الحجم المصغر لهذا النموذج؟ إذا كما كنعرفون عطاونا ك، لدينا عطاونا نسبة التصغير هي ك تساوي 1/10. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية كنعرفو إلا كنديرو الحجم نسبة التصغير كنديرو ك أس 3، يعني 1/10 أس 3. إذا هنا بما أن عندنا نسبة التصغير يعني غنديرو في هنا ضربتو البان مزيان، و في هو الأصلي كيكون كبير واضح. إذا غتكون في بريم وغنعوضو هنا في لقيناها هي 36، هي هادي 36 ونديرو 36 على 36. إذا في بريم غيكون في بريم كتساوي 36 على 10 أس 3. إلا طلعت 10 أس 3 للفوق غتولي 10 أس ناقص 3 متر مكعب. إذا في بريم تساوي 3.6 في 10. إلا حيدنا واحد ناقص واحد ودرنا هنا عطينا 10 أس ناقص 2 متر
مكعب وليس سنتيمتر مكعب. إذا الفاصلة اللي خاصنا هي وهنا متر مكعب وليس سنتيمتر مكعب، وبالتالي هذا هو بين أن الحجم المصغر للحجرة 3.6 في 10 أس ناقص 2 متر مكعب. إذا نتمنى هذا الشرح يكون واضح. هذا بالنسبة للتمرين 3. إذا نمشيو للتمرين الآخر. التمرين الثالث هناك إشارة، هناك واحد التصحيح، أعتذر على واحد بتيت فوت هنا، سأخذ التصحيح عفوا. بالنسبة لهنا هناك واحد الخطأ، قلنا أن أو جي أش مثلث قائم الزاوية، عفوا ليس في أو، في أش، أعتذر على هذا الخطأ. وكذلك هنا يجب وضع أو كاري في ام متر مكعب الصغير على الحجم الكبير باش نلقاو التصغير. إذا في بريم هو الحجم ديال الصغير. هذا فقط بالنسبة للتمرين الثالث اللي درت قبل، فقط أريد أن أصحح بعض الأخطاء الغير مقصودة. بالنسبة سأعيد. بالنسبة قلت بأن المثلث القائم الزاوية هنا هو او اش جي، قائم الزاوية في اش وليس او اش. ثم الشيء الثاني هنا متر مكعب، أنا لم أضع هنا أس 3، أضع أس 3 لأن أصلا لقينا متر. الحجم الصغير على الحجم الأصلي. إذا الصغير على الحجم الأصلي يعني كيكون كبير كيكون عندي التصغير. إلا درت الحجم في على في بريم يكون عندي الكبير، لأن في بريم هنا 3.6 هذا المصغر، الحجم الأصلي 36. داكوغ. هذا فقط لإشارة، وأتمنى أن يكون هذا الشرح واضح، وأتمنى لكم التوفيق، وإلى تتمة باقي التمارين إن شاء الله. في الحصة الثانية سنقوم بإتمام. بالنسبة للتمرين 5 سنقوم به مجموعين في مجموعة واتساب، سنقوم بجماعة. ثم بعد ذلك تمرين 6 و7 يوم الأربعاء. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء. إذا بعد تصحيح التمرين الثالث نمر إلى التمرين الرابع. اس ا بي سي دي هرم قاعدته المستطيل ا بي سي دي، حيث أن اس بي عمودي على كل من ا بي و بي سي، وأن ا بي يساوي 3 سنتيمتر و بي سي يساوي 9 سنتيمتر و اس بي يساوي 6 سنتيمتر. أولا ألف احسب المسافة اس سي. باء احسب مساحة المستطيل ا بي سي دي. ثم احسب في حجم الهرم اس ا بي سي دي. ثانيا نعتبر أن الهرم اس ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم هو تصغير الهرم اس ا بي سي دي، وأن في بريم يساوي 16 سنتيمتر مكعب. إذا السؤال: ألف بين أن نسبة التصغير هي 2 على 3. باء احسب المسافة اس بي بريم. جيم احسب مساحة المستطيل ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم. إذا لكي نقوم بتصحيح هذا التمرين الرابع سنذهب مباشرة إلى الورقة لنقوم بتصحيح هذا التمرين. بالنسبة للتمرين 5، تمرين 5 سنقوم بتصحيح في مجموعة واتساب. أما التمرين السادس والتمرين السابع هذا بالنسبة ليوم الأربعاء، سنقوم بتصحيح التمرين السادس والتمرين السابع في حصة الأربعاء إن شاء الله. ثم سأعطيكم سلسلة داعمة لمختلف الدروس التي قمنا بإنجازها. هذه السلسلة الداعمة سنصححها إن شاء الله يوم الثلاثاء والأربعاء. ستتضمن تقريبا 7 تمارين لمختلف الدروس بمثابة امتحان موحد، ونصححه الثلاثاء والأربعاء. وفي الأسبوع القادم في 15 يونيو سنقوم باختبار أو تقويم إجمالي لمختلف الدروس. هذا واضح، وشكرا لكم. الآن سنذهب مباشرة إلى الورقة لكي نصحح التمرين الرابع. الآن سنصحح تمرين 4.
التمرين لدينا اس ا بي سي دي هرم، حيث اس بي عمودي على ا بي، يعني اس بي هو الارتفاع، إذا دائما الارتفاع يكون عمودي على القاعدة، خصكم تعرفوها، وكذلك عمودي على بي سي، إذا اس بي عمودي على بي سي وعمودي على ا بي. هنا لدينا معطيات ا بي يساوي 3 سنتيمتر، بي سي يساوي 9 سنتيمتر، و اس بي الارتفاع يساوي 6 سنتيمتر. يقول احسب المسافة اس سي، هذا الوتر هذا. إذا سنأخذ هذه المثلثات القائم الزاوية اس بي سي. لدينا اس بي سي مثلث قائم الزاوية في بي. إذا حسب مبرهنة فيثاغورس المباشرة، الوتر هنا هو اس سي أس 2 تساوي اس بي أس 2 زائد بي سي أس 2. اس بي أس 2 هنا اس بي عطونا 6 سنتيمتر، يعني 6 أس 2. بي سي عطونا 9 أس 2. إذا 6 أس 2 36 زائد 81. إذا اس 36 زائد 81 هي 7 11. إذا اس سي يساوي جذر 117. وتحسبوا جذر 117 بالآلة الحاسبة تلقاو 10 رقمين بعد الفاصلة. إذا هذا بالنسبة حساب المساحة اس سي. نمر الآن حساب أحسب مساحة المستطيل، يعني مساحة القاعدة ا بي سي دي. مساحة القاعدة ا بي سي دي كنعرفو أن مساحة المستطيل هي الطول في العرض. إذا هنا الطول هو بي سي هو الكبير 9 في العرض، هو ا بي هو 3 تساوي 27 سنتيمتر مربع. إذا هذا بالنسبة للمساحة ديال المستطيل. الآن الحجم ديال الهرم، نعلم أن القاعدة ديال الهرم، الحجم ديال الهرم هو 1/3 مضروب في مساحة القاعدة في الارتفاع. إذا 1/3 مساحة القاعدة حسبناها هي 27، والارتفاع قلنا هو اس بي. الارتفاع هو اس بي هو عطاونا 6 تساوي 37 مقسوم على 3، 27 مقسوم على 3 هي 9، 6 هي 54 سنتيمتر مكعب. إذا الحجم ديال هذا الهرم اس ا بي سي دي هو 54 سنتيمتر مكعب. الآن السؤال الموالي، حجم الهرم المصغر في بريم هو 16 سنتيمتر مكعب. لنبين أن نسبة التصغير هي 2/3. غنعرفو هنا إلا كنستعملو الحجم كنديرو ك أس 3، كنستعملو المسافة ك أس 2، الأطوال ك. داكوغ. إذا هنا نسبة التصغير ك أس 3 كتساوي الحجم ديال الهرم المصغر على الحجم الهرم الأصلي، يساوي كم هو حجم الهرم المصغر في بريم. عطاونا 16 والهرم الأصلي لقينا 54. إلا اختزلنا ك أس 3 اختزلناه هنا على 2 غنلقاو 8 على 27. 8 هي 3 أس 2 و27 عفوا هنا 2 أس 3. 8 هي 2 أس 3 و27 هي 3 أس 3. إذا ك أس 3 كتساوي 2/3 كلشي أس 3. ومنه إلا حيدنا هنا أس 3 وهنا أس 3 كتبقى لنا ك هي 2/3. إذا بينا أن نسبة التصغير هي 2/3، بيناها 2/3. الآن السؤال الموالي، نحسب المسافة، عدد المسافة ديال المجسم الصغير أو الطول المصغر اس بي بريم. هذه قاعدة هي ك، معنديش أس 2 ولا أس 3 ك، لأن الطول في اس بي المسافة الأصلية. ك قلنا هي 2/3 والمسافة اس بي أو الارتفاع هو 6 كتعطينا 12/3. إلا اختزلنا تعطينا 4 سنتيمتر. إذا الطول ديال اس بي بريم هي 4 سنتيمتر. الآن المساحة ديال المستطيل، مساحة المستطيل ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم. القاعدة ديال المجسم المصغر، هذا هو المجسم المصغر، القاعدة ديالو ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم. غنحسبو هاد المساحة. إذا المساحة دائما ك، ولكن هنا المساحة كنديرو أس 2 نضرب في المساحة الأصلية ا بي سي دي.
إذا كان لقينا 2/3 كل استثناء، نضرب في المساحة ديال القاعدة لقينا هي 27 تساوي 4/9، نضرب 27 مقسوم على 9 هي 3، 27 مقسوم على 9 هي 3، نضرب في 4 هي 12 سنتيمتر مربع. إذا المساحة ديال المستطيل أ بريم بي بريم سي بريم دي بريم هي 12 سنتيمتر. وبهذا أنهي التمرين الرابع في السلسلة. أتمنى أن يكون الشرح واضح. فقط بالنسبة